عليكم ورحمة الله يا ماما وبركاته. بتوقفوني اخواتي ورا. حبايبي لا يا الغاليين ماما. منوروني انت ومدام بتاع ورا. قناتي ومرحب بيكم. كل سنة وانتم طيبين، ربنا يا رب يديمكم نعمة حياتي. قبل ما نبتدي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا ماما. صباحكم كده هادي وجلالي، صباحكم كده معطر بذكر الله. تعالي جاي يا روان. صباح الورد عليكم يا أغلى متابعين في الدنيا. عملت كده فطار خفيف النهارده، الفيديو مليان كده كمية طاقة وراحة نفسية، مليان كده ان شاء الله حماس. وحاولي كده على قد ما تقدري، يعني على قد ما تقدري هقولك حياتي على قد ميزانيتك. يعني نقول البيت البسيط اللي زي بيمشي على قد ميزانيته. عملت كده فطار خفيف انا والبنات، اللهم لك الحمد لك الشكر. ورجعت على طول. هنا المفروض ان انا كنت راجعه من السوق يعني، بس انا حطيت لكم المقاطع الاول بتاعه الشغل. هنا كنت باكل كده الكرنب مسكر الايام دي يا بنات، اللهم لمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب العالمين. اخزن كده كان يعني كرنبايتين عشان خاطر الشهر الفضيل، لاني في رمضان زي ما بقول لكم كده لازم تفرغوا وقتكم للصلاه، واللي بيروح الجامع واللي بيصلي التراويح وكده يعني. قلب كرومبة زي ما انتوا شايفين كده الكرومب. دايما كده تتعودي ان حاجتك تعمليها بدري، يعني على قد ما تقدري. لسه قدامك يعني شهر الا كام يوم، يعني كل يوم اعملي حاجة بفضل الله. هتيجي كده في رمضان مرتاحة وامورك متدبرة وتمام وزي الفل والحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد. هنا بعد ما سلقت كده الكمية اللي انا قطعتها دول همت الكرنبتين. اللهم بارك اللهم بارك، كانوا كرنبتين حلوين بسم الله ما شاء الله. ربنا يا رب يبارك له الراجل اداهم لي، بسم الله ما شاء الله. دايما كده يا جماعه تشتروا من البياعين اللي هم يعني بيبقوا في الشوارع دول، بيكونوا ارزاقيه وبيكونوا طبعا واقفين في الشارع وكده. لكن المحلات بيكون عنده محل وعنده برضو ربنا يرزقهم، بس يعني الاولويه اللي هم اللي بيبقوا واقفين في الشارع. اسهل تقطيع تقطعي بيه الكرنب زي ما انت شايفه كده. هتشيلي كده ازاي الزوايد اللي هي العرق يعني، والعصا اللي احنا بنقول عليها العصا بتاعت الكرنب. شايفين بقى طلع معايا اهو. هتقطعي براحتك بقى الكرنب وهتلفي زي ما انت شايفه كده. كلكم ستات بيوت وشاطرين وامارات، وكلنا بنستفاد من بعض. اللهم بارك. شايفين الكرنب عامله ازاي؟ ورقه جميل، وانا بحب الورق الاخضر يا بنات في الكرنب، يعني محدش يستغرب عليا. قطعتهم زي ما انتوا شايفين كده. وهنا اللهم لك الحمد ولك الشكر يا ربي. اكيسهم كده زي ما انتوا شايفين اهو. دول هيكفوني طبخه، انا هيكفوني طبخه زي ما انتي على قد ميزانيتك. هاتي 3 خزنيهم، هات 4 على قد ما انتي عارفه بيتك بيقعد قد ايه واعملي. انا اللهم بارك دول هيكفوني. هجيب عليهم مثلا نص كيلو فلفل ولا نص كيلو كوسه، والحمد لله فضل ونعم من عند ربنا. دايما كده تتعودي ان حاجتك تكون نظيفه ومتروقه ومترتبه، ما تخليش حد يعدل عليكي، لا سلفتك تعدل عليكي ولا حماتك لو انتي قاعده في بيت عيله ولا اي حد. لكن لو انت زي حالاتي كده في بيت كده لوحدك مع نفسك، انا الحمد لله الحمد لله انا بعمل اللي يرضي ربنا. حطيت هنا كده المحشي كنت بتقولي انت الورق هاخدها اهو. الشهر ده ولا معرفش اخدها. حطيته كده وحطيتهم في كيسه على جنب كده، وهاخدهم احطهم على طول في الفريزر. اوعي تغفلي عنه ولا تسيبيه. تعالوا بقى كده اخدكم معايا جوله جميله. هنا ساعة لما قلت لكم انا كنت في السوق، كنت بسأل كده على ديت، قال لي ب25 جنيه بوجو وطمطم والحاجات ديت. الله يا بنات كل سنة وانتم طيبين، روايح رمضان هلت علينا خلاص. ودي برضو قال لي ب15 جنيه. لعب للأطفال واستيكرات وحاجات من دي. ورحت مكان طبعا فارش في الشارع برضو حاجات حلوة قوي قوي، اطباق ورفايع المطبخ كله على ما يخطر في بالك. كل رفايع المطبخ هتشوفوا دلوقتي معايا في الفيديو. دي كده فانوس كده بينور وبيغني في نفس الوقت لو عندك بنوتة. وده برضو على نظام جامع كده برضو بينور. حاجات كده تفاريح صغيرة كده للبنويت يعني. انا الصراحة لسه ما جبتش، لاني الاسعار الى حد ما يعني
غالية برضو، هي كل سنة بتبقى نفس السعر هي. دي فوانيس كده كبيرة اهي، ما شاء الله اللهم بارك، حاجات حلوة يعني. ربنا يا رب يرزق الناس كلها ويرزق كل واحد طالع على اكل عيشه. ما تنسوش كده تصلوا على النبي، وتفعلوا كده زر الجرس لو الناس يعني اول مرة شافت قناتي. يا ريت كده فضلا اخواتي وحبايبي انضموا لقناتي البسيطة. وهنا الخيامية كنت بسأل على الاسعار، برضو اسعاره حلوة. وده برضو قماش كده، ممكن تعملي منه مخدات او تعملوا منه حاجة. تعالوا بقى شوفوا الحلويات دي كلها. دي قال لي ب35 جنيه، ودي برضو قال لي ب55. اسعار تحفة. ده فرش في الشارع يا بنات، زي ما بقولكوا كده. دايما تروحوا للاماكن الناس اللي فرشة في الشارع بتكون اسعارها حنينة شوية. دي كل كوبايات العصير. طبعا احنا في رمضان معروفين ان احنا بنفرش كتير بالحاجات دي، العصاير يعني. ده طقم توزيع. بصوا بقى هنا كمية الرفايع بتاعة المطبخ كلها دول قال لي ب55 جنيه الستة. حلوين قوي، عجبوني الصراحة. كان نفسي اجيب منهم بس ما كانش فيه ميزانية يعني. دول الصغيرين. وده طبق كده للشوربة، اللهم بارك، تحفة. دي صينية كده بتاع كيكة، قال لي ب50 جنيه. وده طقم كده توزيع سيليكون. وهنا بقى الصيني والميلامين والاركوبال والحاجات دي كلها كده مفروشة في الارض، والاستانلس والبلاستيك وحاجات جميلة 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 يا بنات. بصراحة الفيديو النهاردة انا اتبسطت جدا وانا بصور لكم. يا رب يا رب كده الفيديو يعجبكم النهاردة. متنسوش تشتركوا في القناة وتصلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. وتدعولي كده ربنا يرزقني كده ببيت، اوضة بس وصالة لبناتي، علشان تعبت جدا من الايجار والله العظيم. والايجار صعب عليا جدا جدا يعني. بدفع مبلغ كبير والشقة ما تستاهلش ان انا ادفع المبلغ ده كله، بس ارخص مكان يعني. الحمد لله على كل حال. دي بقى المشتريات اللي انا اشتريتها. جبت بلح وريال صابون وملح، وجبت ازازتين لبن علشان البنات وكده. لازم تغذوا اولادكم يا جماعة، اهم حاجة الكالسيوم ثم الكالسيوم. اشوفكم الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.